السلام عليكم لي في صحفتكم. اليوم نعملو ان ديسير pour les soirées تاع رمضان. On va commencer la préparation. Alors هنا عندنا 1 demi litre de lait, 3 cuillères à soupe نتاع الفلان, 1 cuillère à soupe نتاع لا مايزينا, ونعملو معاها لافان. نخلطو كامل بارد في بارد ونمشيو نعملوهم sur un feu doux حتى اللي تعد, ونخليوه دو كوتي. on va passer à deuxième. هنا الفلان صاير واجد عاد لي نخويوه في هذاك لو مول تاعنا كاري ولا رون اللي عندكم, يكون صغير ماشي كبير بزاف. نسرحوه كامل سور لو كوتي. هنا نغطيوه بالبابي فيلم سور لا سيرفاس, نغطيوه كامل ونطحيوه في الفريغو باش يجمد, تكون بارده كومبليتمون. نخليوها تبرد. اون فا اتاكي لا شانتيي. نطلعو لا بريك تاعنا تاع لا شانتيي فيها 25 سنتيلتر, تكون بارده مع 2 ساشي د فاني و 95 غرام دو سكر. هنا حنا نطلعو لا شانتيي غير بشويه, ما نقديوهش فوق في الديبي لا فيتاس, غير بشويه. من بعد كي نشوفو لا شانتيي بدات تعمل لي بول, ايا نزيدو لو سكر اي لا فاني ونطلعو في لا فيتاس باش التيام بيان لا شانتيي, باش هكذا ما تطيحلناش. مع اللي بدات السخانه درو لا شانتيي حاجه تاع والو طيح. لا شانتيي فوالا الي بريت, طلعت لنا. لا نعملوها في الفريغو et on va attaquer la deuxième couche chantilly avec le flan vanille اللي طحيناه في الفريغو tout à l'heure. الفلان تاعنا جبدناه من الفريغو راه جامد. on va lever هذاك لو بابي فيلم ونعملو لا شانتيي بشويه بشويه, ما نكتروهاش. انا خليت شويه دو كوتي, ما عملتهاش كامل pour la décoration, j'ai gardé. on va lisser كامل هذيك لا شانتيي, نسرحوها باش كي نزيدو الكراميل من الفوق تجي مسرحه avec une spatule ولا avec une raclette ولا avec une cuillère. نسرحو bien هذيك لا شانتيي. Là on va attaquer la troisième couche. Là j'ai mis un verre et un quart de lait avec un verre de sucre et on va rajouter une cuillère à soupe de maïzena et à la fin on va rajouter 2 cuillères à soupe de caramel liquide. نخلطو كلشي بارد بارد, من بعد نعملوه sur un feu. هنا je rajoute 2 cuillères à soupe caramel liquide. انا شريته بريباري تاع الكوميرس, كراميل باتيسير من المليحه تاع الناباج, ولا تكونوا خدمتوها ولا زيدوها مع هذاك الحليب كلشي بارد بارد, ونعملوه sur feu doux حتى اللي يعد. فوالا لا بريباراسيون لي بريت تاع كراميل. ما تعقدش بزاف, هي تبقى شويه ليكيد باش نعملوها في لا سيرفاس. زدت معها 1 كويير سوب تاع لو بور باش تجي بريونت. نحركو كلشي. فوالا نجيبو الفلان تاعنا الشانتيي اللي عملناهم, بروميير كوش فلان, دوزيام كوش شانتيي, كلشي يكون بارد حتى هذيك الكراميل تكون بردت. خليوها تبرد في البوتاجي ولا تغطيوهاش مره مره, حركوها باش تبرد غايه. فوالا لي بيان بريونت, ليها تشرب هذاك لو بور. فوالا ما تجيش عاقده بزاف كما الفلان, باش من بعد تجي ان بتي بو الكول سور لو كوتي ان بتي بو كي نقسمو لي ديسير تاعنا, ونطحيو كلشي في الفريغو بوندون 4 heures. مون ديسير يلي بري صايي برد. مازال نعاود نزيد نردو هنا باش نوريلكم, مازال ما قعدش 4 heures في الفريغو. هنا je l'ai décoré avec chantilly اللي بقاتلي. j'ai fait quelques rosaces بالشانتيي et quelques cerises confit dessus. نتوما زوقاتكم ما تحبوا تعملوا هكذا تاينا كيجي مليح, و avec des amandes dessus. ولا تحبوا كي تكون هذيك لا شانتيي جديده على بلاص اللي تعملوا كراميل دو سويت, اعملوا دي رونديل دو بانان puis vous rajoutez la caramel, تجي بنينه aussi. le dessert تاعي راه واجد لي فيه. voilà on voit bien les 3 couches. Moi j'ai rajouté quelques copeaux de chocolat blanc. Je suis certaine que vous allez le réussir sans problème. Sur ça, partagez et likez.